خوتي خواتاتي، ملي كنساليو من هاد القطبان كنصاوبوهم ونكادوهم. دابا كندير لهم واحد لاصالصه باش نطيبوهم. واحد شويه الربيع نطحنوه بحال هكا، كنقردوه، كنحكو واحد التويمه، كنحكو تومه، كنحكوها مزيان بحال هكا، كنقردوها، كنديروها هنايا في هاد لابول. شوف كنديرو داك شويه الربيع والثومه ونعطي معلي، نديرو شويه الزيت ياك، وغنديرو واحد شويه البزار والملحه، وكندهنو بلاتي. هادي كنخليوها ابار ياك بحال هكا، نخليوها ابار. غندهنو بها هاد لي بروشيت. اش كنديرو كنجبدو واحد شويه لا شابلور، واحد العاشق، عاشق ديال الفرينه ديال الدقيق. نتوما عاشق ونديرو عاشق ديال بارميزون. هذا فرماج ديال اي فرماج عندكم اللي هو مطحون. هانتوما نديرو واحد العواشق صافي. ثاني نديرو ليه شويه البزار والملحه. اوكي، اش كنديرو؟ كنجبدو واحد الطبسيل، كنخلطو هاد المعلقه ديال البارميزون، معلقه ديال الدقيق، ومعلقه ديال لا شابلور، كندير فيها شويه الملح وشويه البزار صافي. وكنبداو ندهنو هادو، غنبداو ندهنوهم بحال هكا. كنديرو بحال هكا هانتوما، كنبداو نرشو على هاد هانتوما. شفتوا كيفاش كنديرو؟ وكنحطوهم فوق من واحد الطاوه اللي غادي ندخلوهم الفران ان شاء الله. هانتوما كدهنوهم بحال هكا صافي. صافي كنديرو لهم بحال هكا. هانتوما نتمنى تكون الفكره وصلات صافي. دابا كنجيبو طاوه وكنحطوهم فوق منها. هانتوما شوفوا معايا، درت واحد المقيله بحال هكا، درت ليها البابي كويسون، وان شاء الله غادي غنبدا نحط هنايا. ندير واحد النقيطه ديال الزيت بعدا هي الاولى، وكندير نحط بحال هكا حتى نحط كلشي، نقاد كلشي، ومن بعد غادي ندخلهم الفران. هانتوما حنا سالينا دابا، شفتوا البلاكيجه، هادو هما لي بروشيت. دابا غادي نديرو ليهم واحد الرشيشه ديال هاد الزيت اللي بالثومه والربيع، وغندخلهم ان شاء الله الفران. وغدوزو معايا ان شاء الله، غادي نطيبوا لي بات بالسومو ولا كريم فريش. هانتوما حنا دابا غنبداو نطيبوا ان شاء الله هاد لي بات بالسومو. غنديروا شويه البصله اللي ديجا مبريبارياها،
نشحروها مع شويه الزيت، زيت زيتون. نتسناوها تشحر. ينفع نخليوها شويه تشحر. نتوما كتشوفوا تطيح البصله، وغادي نديرو هاد السومو هذا فيمي. شوف مدخن اللي غادي نجبدو دابا. هانتوما شفتوا كي داير. اللي ديجا حنايا درنا الماء يطيب، ها هو الماء كيطيب. غنديرو فيه شويه الملح باش طيب لي بات. وغنديرو هاد لي بات هادو اللي مديورين. باش نقص البوطه غتحرق ليا البصله. غادي نديرو هاد لي بات هادي اللي كتصاوب امان، كتصاوب غير سميتو بالدقيق، كتصاوب غير بالدقيق والماء، ما كيديرش فيها البيض. هانتوما شفتوا. دابا ندير معكم واحد ان شاء الله واحد الحلقه ندير معكم كيفاش كتصاوب. هذه راه ساهله نصاوبوها مع بعضياتنا غير بالدقيق. شي يقولوا ليه غرانو دورو، ما عرفتش كيفاش كيسميوه الدقيق. كيقولوا ليه بالمغرب هذا الفينو مصوب غير بالفينو ماشي بالفرينه، مصوب بالفينو. غادي ندير لكم واحد الحلقه ان شاء الله، واحد الفيديو غتعلموا فيها كيفاش ديروها، ساهله وزوينه كدار باليد. المهم غادي نلوحوها دابا طيب. الماء طاب لينا غنلوحها طيب. ومن بعد غندوزو للسومو. البصله ها هي طاحت. السومو غادي نقطعوه غير بالمقص. هانتوما شوفوا معايا، قطعوها بحال هكا طريفات صغار، ولا بغيتي طحنوه ماشي مشكل. هانتوما قطعوا طريفات صغار بحال هكا. كيجي رائع هاد لي بات، كيجيو رائعين. والدراري ولادي انا كيبغيوهم. انا كنت كندير لهم هاد لي بلا ملي كنا في ايطالي. هانتوما نديرو كلشي ان شاء الله. وغنطيبوها بكريم فريش. لي بات راه كطيب، وحنايا راه نصوبو في السمو. كنديرو داكشي مع بعضياتهم لو ميم طون، بحال وقت اللي حنا كنطيبو في الباستا في لي بات. كنديرو هاد لاصوص دغيا كتوجد، ما خصهاش طيب، غير كتسخن وصافي. هاد البصله هي اللي خصها طيب، هاد السمو ما كيطيبش. نتوما غتشوفوا معايا. نكمل هاد السمو البنات. هاد السمو المدخن راه ما كيدارش فيه الملحه. ملي تكونوا طيبوا ما ديروش فيه الملحه لانه ديجا مالح. نديرو فيه غير بزيره بحال هكا صافي. ونديرو هاد الكريم صافي. وكنديرو لي بات ديالنا، حيت لي بات ديالنا 5 دقائق كطيب. غادي نديرو كلشي دابا مع بعضياتو. هانتوما شوفوا. كوطو
دابا ان شاء الله غتغدا. سمحوا لي، ولدي جا من المدرسه فيه الجوع. هانتوما دابا درنا كلشي مع بعضياتو. شوفوا كيفاش كيجي. ولا اروع. هاد لي باط بالسومو كتجي واعره، هي طالياتيلي، حتى الطالياتيلي درتوها كتجي زوينه. ماشي مشكل واخا تديروا لي باط الاخرى، ماشي مشكل. هانتوما شوفوا كي جات، كتجي واعره. وكنديروا فيها شويه الفرماج. هي نورمالمون الحوت ما كيجيش مع الفرماج، ولكن هاد السومو تيجي مع الفرماج. تديروا فيه شويه الفرماج صافي. والبلا ها هو وجد. ما خاصو والو، خاصو غير شويه اللون اللي غنديروا فيه شويه الربيع. هانتوما هذه هي لي بات ديالنا. شوفوا كي جات. هذه هي لي بات ديالنا. هذا هو البلا ديالنا البنات. شوفوا كي جا. هانتوما لي بات بالسومو، ودرت معاه واحد الطريف د السومو كان شايط ليا. هانتوما وهذه هي القرعه. هذا هما لو بروشيت ديال القرعه والقيمرون. غادي نديرو ليهم بحال هكا، نديرو الديكوراسيون. هانتوما شوفوا جا ولا اروع. ديجا بعدا داقو راجلي، داقو ولدي تغدى. هذا البلا، هذا البلا اللي شاط هو هذا. نتوما كي جاكم قولوا لي كي جاكم هذا البلا. فريمون ولا اروع. البنه والمذاق وكلشي فيه. كنتمنىكم البنات هذا هو. نتمنىكم الى عجبكم تلايكي وتدعموني باش نعطيكم الجديد ان شاء الله، وتخليو لي كومونتير واش كيعجبكم هاد الماكله ايطاليان. هذه راه ماكله طليانيه، نتمنى تروقكم، ولكن راه بنينه البنات، بنينه بنينه بنينه. عرفتي مذاق ديالها رائع. المهم كنخليكم مع هذا الفيديو، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.